مرحبا بكم أصدقائي. اليوم بسلسلة لعبة هاد سكور للدوري الإسباني، أبرز منكم بيعرفها، لعبة حلوة وممتعة، وإن شاء الله حبدأ لكم بأي السلسلة بالدوري الإسباني، رح يكون جديد. عم تتحمل اللعبة لسه، لعبة ممتعة وحلوة. ويلا رح نبدأ هلا ليغا دوري. نفتح لأسهل دور. نبدأ اللعبة ويلا نلعب. ويلا رح نبدأ. وهي بيبي اليوم تلعب الأول مباراة. بس نوطي الصوت شوي، عالي شوي. واصل، يلا. وهي الهدف الأول من بيبي. بيبي طبعا مبين عندكم ما شاء الله راسه كتير كبير. وهي جول حلو. وهي الجول الرابع. اليوم انا ما حستعمل ال power up، رح العب بدون ما استعمل ال power up. هاي جول حلو، ما عليه. بابي الهدف الأول. طبعا هاي السلسلة رح نبدأ فيها حتى يخلص هذا الدوري. رح يكون عندنا 14 مباراة، كل يوم رح نلعب مو معدل مبارتين. وبتخلص المباراة وفزنا 7-2 من بيبي القناص، 7 جوال. حلو. التالي طبعا المباراة اللي بعدها شفتوا فزت ب5 أهداف وأكثر، وفزت بدون استعمال power up مثل ما قلت لكم. بس المباراة رح استخدمها عادي، الإعلانات بتخلص. احنا بالصدارة، فالنسيا بعدنا لك ونفس نتيجة فالنسيا 7-2. ونروح للمباراة اللي بعدها، راح يكون لاعب عادي، رح احط مارسيلو. مارسيلو رح يلعب هاي المباراة اللي رح تكون بملعب غرناطة. طبعا رح فوز ان شاء الله بنتيجة لسه احلى من هديك واجمل. كل غرناطة يلا معلم. عندي الطريقة بسجل فيها. لا يا الله، لا مارسيلو حلو. واي جول تعادل. رجعت بالنتيجة خلال دقيقتين بس. حلو الثالث. power up هلا. الجول، لا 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 لا، جول بمرماي، مستحيل كيف سجل. وهي جول. بدي احاول صد لهي بال power up، بدي احاول. يلا الحمد لله. جول، لا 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 لا، يا الله خلص التعادل. جول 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 باللحظة الأخيرة، يا الله مارسيلو روعة. وبنكمل بالصدارة، نكمل بالصدارة أو فالنسيا قدامنا بفارق النقاط. يلا معليش، يلا حنلعب مباراة ثالثة اليوم، ورح نلعب برونالدو بين مباراة. رونالدو وهي آخر مباراة لليوم. كل يوم رح العب، بكره رح العب، وما بعرف امتى الفيديو الثاني رح نزله، بس المهم الفيديو الثاني رح العب فيه مبارتين، باقي كله مبارتين، بس اليوم 3 مباريات من الافتتاحية للسلسلة. Let's go. وهي الثاني. حلو رونالدو. الثالث، الثالث حلو. هلا ال power up. والتسديد هلا، هلا تسديد. لا خد power up، سجل. يلا معلش. وهي جول حلو من فوق، ما عندي اي طريقة اعمل التسجيل فيها، سهلة. هدف تقليصي تاني. الخامس جول. خلص انتهت المباراة. جول لإلهم. سجلها. انتهت 5-3 انتهت. اتوقع لازم بقى هلا نصير بالصدارة، لانه يعني ان شاء الله نكون بالصدارة. صح انه يعني نحن فالنسيا بس بدي بيكون بالصدارة المركز الاول. طيب بالصدارة الحمد لله بالصدارة. واليوم نكون خلصت حلقتنا لل high score. لعبنا 3 مباريات. المباراة اللي بعدها ديربي ضد اتلتيكو مدريد. توقعوا النتيجة بالتعليقات، ولا لا تنسوا ال subscribe والتعليق وال like اهم شي. وشكرا لكم.